وراني قتلت روح. ودابا انا غادي نمشي للكوميساريه نقدم راسي قبل ما ينوضوا يقلبوا عليا ويقبضوني يقولوا لي اما هربان اما تخبعت اما شي حاجه. مشيت واحد السبوع وخرجت مع داك السبوع من السبوع في 9 الليل، وتميت غادي لدارنا انا والمراة ديالي. خرجوا فيا عصابة ثلاثة الناس رافدين المواس، زولوا لي المراة وواحد بقى مطاكيني انا وجوج داو المراة، بقى تيشير عليا بالموس وانا هربان اللور، وهو تيشير عليا وانا هربان اللور، وتنشوف هك وهك باش تبان لي شي حجره ولا شي حاجة، هو تيبان لي tuyau د البوطه مليوح. مشيت لذاك ال tuyau تنجري رفتو، بقيت تنتشاير انا وياه به واحد الساعة وانا نحكمو لوجهو بداك ال tuyau، طاح للارض وطاق الموس وبقى تيتلوى في الارض. رفدت انا الموس ومشيت تبعت الاخرين اللي هربوا بالمراة، هبطوها لواحد الجنان. بقيت هو ديال داك الجنان بشوية وتنسمع الصوت ديالهم فين كاينين، وانا نسمع واحد الصوت ما عندي ما نقول لكم. بقيت هو بشوية الا اتخلت عليهم، هزيت الراجل فوق المراة وضربته بالموس قتلته. الاخر كان تيتسناه باش يكمل ويجي، تبعته هرب. جيت للمراة هزيتها ونوضتها وزدنا بحالنا للدار، هربنا. وقلت للمراة عندك تقولي لامي هادشي اللي طرانا، وكونا وسكتنا ديك الليلة. والله ما داني النعاس ولا داني لا انا ولا مرتي الا تصبح الحال وطلع النهار ونت نشوف شنو كاين. خرجت لبرا لديك البلاصة فين داك الجنان فين قتلته، لقيت l'ambulance واقفة في سيدي بوجيده والبوليس، وهما هبطوا للجنان يطلعوه. طلعوا داك السيد من الجنان وداروه في l'ambulance وداوه. وليت انا للدار، قلت للمراة راهم هزوا داك الروح اللي قتلت ميت، ودابا انا غادي نقولها لامي. تندخل تنقول لامي ولخوتي انا راني البارح في الليل ها شنو طرا لي شنو طرا لي، وراني قتلت روح، ودابا انا غادي نمشي للكوميساريه نقدم راسي قبل ما ينوضوا يقلبوا عليا ويقبضوني يقولوا لي اما هربان اما تخبعت اما شي حاجة. تنوض تنمشي للكوميساريه مع 11 د النهار، دخلت عندهم ال brigade قلت لهم انا قتلت روح. قال لي شنو تقول؟ قلت له كي تسمع انا قتلت روح هاد الصباح البارح بالليل، هاد الصباح هزيتوها من سيدي بوجيده. قال لي انت اللي قتلتي هذاك اللي هزينا هاد الصباح؟ قلت له انا. قال لي سير بعد رفعين، ما عندي ما نسالك ملي جيتي، درتي خير فينا وفي راسك، سير تقعد بحالتك. هاد الليلة غتبات هنا في الكوميساريه، وغدا ان شاء الله غادي نهبطوك نصوروك وتورينا كيفاش درتي. قلت لهم غادي نوريكم كيفاش درت. الغدا هبطوني صوروني، بداو لي التصويره الاولى بمول ال tuyau، كيفاش ضربتو بال tuyau، وكيفاش هزيت الموس، وكيفاش مشيت للجنان، وكيفاش قتلت السيد من فوق المراة، وكيفاش سبقت على هذاك وهرب. ردوني بحالي. هذيك العشية هذيك هذاك السيد اللي قتلت عمو تيسوق camion l'essence، وصاحب هاد ال brigade اللي انا جيت لها صحبه الروح للروح. هذيك العشية مشاو للبار، تلاقى معاهم قال لهم انا شي واحد قتل لي ولد خاي. قال راه عندنا، راه جا قدم راسو وراه عندنا. قال انا بغيت تنتقموا لي منه، انا ضيعني في ولد خاي خصني تنتقموا لي منه. قال كون هاني. لا غدا ولاو جاو عندي عيطوا لي، جابوني من الكوميساريه سنترال تنباتوا فيها في شارع محمد الخامس، وجابوني للاطلس la PJ كانت في الاطلس. دخلوني la PJ، داوني للبيرو، قالوا الشاب قال لهم هذا كتبوا له ال rapport ديالو. قالوا غادي نكتبوا له حنا ال rapport، حنا ما عرفناه يمشي يكون قاتل شي روح اخرى ولا داير شي زبله اخرى ولا داير شي حاجة، غير نقبضوا نكتبوا له حتى نعرفوا التقرير شنو هو وشنو داير. قال هز ديك الخنشه، تنهز واحد الخنشه، هبطوني la cave، خويت ديك الخنشه فيها غير الطوالات والكراوي ديال العصا، كتفوني ربطوني مزيان هكا، ربطوا لي يدي هكا ورجلي من هنا وصبعاني الكبار بجوج مربوطين برجلي، وحشاوني حديده هنا وهزوني وحطوني على الطبالي، بقاو رجلي دايرينها وراسي لتحت، واحد من هنا وواحد من هنا، بكراوي ما عرفت ديال التراكتور ولا ديالاش تيضربوا. بقاو عليا وانا تنغوت لربي اللي خلقني، حتى ما بقيتش نحس برجلي. حطوني داوني ال cellule، مشيت لغدا عاود ردوني للعصا. بقيت نقول لهم اي روح اي روح تنقولها، تيقول لك لا ماشي هكا، ما مقتولش هذا هكا، قتلته بالموس، لا ماشي بالموس، بالحجره، ماشي بالحجره. وهما غير خصهم يدقدقوني انا، ما عندهم الغرض حتى بشي حاجة. هكذا دوزت معاهم هاد الايام 12 يوم وما فيا بالغرده، الا حتى رجليا تنفخوا وطرطقوا بالماء، وتنفخوا وطرطقوا بالماء، وما بقاش في رجليا الذي ما يكون. هنايا بين صبعاني تيسيلوا بالدم، ما خلاوش فيا بالدق. 12 يوم وانا تناكل العصا. نهار 12 يوم خلاوني في ال cellule مع جوج النهار، جايبين لي عمو، قال لهم انا بغيت نشوف هذا الانسان اللي قتل لي ولد خاي، بغيت نشوفه في وجهه. انا مدقدق، رجلي يديا معوجين هكا بديك الحديدة اللي نازله لي هنا، ملي مكتفيني هكا نزلت لي ديك الحديدة هنا وعلى رجلي، يديا عوج، رجليا ما تنقدش نحاديهم في الارض. انا يلاه بديت تنتقعد وما حلوا الباب، طلع لي هكا شافني، نزل عليا بال talon الصباط للراس، فلقني فلقني. جروه هما قالوا له لا ما قلنالكش دير هكا. انا قلت غتشوفوا لاش داير له، لاش ضربتيه، لاش عملتي له، لاش دفعوه خرجوه برا. وهو خارج هو تيسب فيا، تخرجوه على برا. ملي خرجوه ولاو عندي، هو داوه صيفطوه، ولاو عندي خرجوا جوج المساجن، قالوا اجي، عطاوهم بيدود الماء، قالوا له قال لهم غسلوا له راسو. بداو تيغسلوا لي راسي دوك المساجن من داك الدم، غسلوا لي راسي، وليت لل cellule نعست، تكيت في الليل، داوني لسانترا بت. الغدا في الصباح جابوني ل PJ، دخلوني طرقوا عليا شوية شي نص ساعة، وهو يجي عندي واحد الحنشه عنده تريكو وقميجه وسروال، قال لي هاك هادو وبدل دوك الحوايج فيهم الدم، كلشي ولا دم. زولت هادوك الحوايج وبدلت هادوك، خلاوني 14 يوم. بداو يجيو يقولوا لي دابا والله يا سيدي ما نعاودو نضربوك، صافي ما نعاودوش نضربوك دابا ابدا، غير تهنى مع راسك. واحد الليلة جا عندي واحد البوليسي سنترال في الليل، عيط لي سكران، نت عنده ال guichet، طليت عليه هكا، قال لي ولدي صبر على ما اصابك، في الحقيقة راه اللي هو مورك عليك عمو، وعمو راه صديق ديالهم، هو اللي مورك عليك، والمراة ديالك راه جات déclarer، جات باش تقول لهم، وراهم سبقوا عليها وقالوا لها الا ما مشيتيش بحالك غادي نزيدوك عليه، وهربت مشات بحالها. انا دوزت 26 يوم، زادوني 14 يوم على 12 يوم، هي 26 يوم، وهما تيقولوا لي بدا تمشي وتجي على رجليك. تنبقى نهار وانا تنمشي ونجي باش زعما يبراو لي رجلي من داك الضرب. نهار 26 25 كتبوا لي ال rapport. شنو داروا لي فيه؟ داروا لي بان قتلت روح بنت في الشارع، ماشي على مرتي، زولوا لي المراة وداروا لي على بنت ديال الشارع، وكتبوا لي ال rapport. نهار 26 صيفطوني لوكيل الدولة. دخلت عند وكيل الدولة قال لي كيفاش انت قتلتي روح على بنت الشارع كذا؟ قلت له لا انا قتلت روح على مرتي، خرجوا فيا ثلاثة، ها كيفاش ها كيفاش ها كيفاش ها كيفاش تا قتلت الروح. قال لي هنا دايرين لك بان بنت امراة زنقاويه. قلت له والله القسم الا على مرتي. المهم خطط شي خطوط في ذاك ال dossier وصيفطني، طلعت للحبس، صيفطني القاضي تحقيق، طلعت للحبس، دوزت شي شهرين و3 شهور، استدعاني قاضي التحقيق، عاودت له كيفاش من الاول للتالي، صيفطني بحالي وقلت له المراة ديالي الا بغيتيها صيفط لها تجي لعندك، ارى لي ورقة نستدعيها تجي لعندك وتعاود لك الحقيقة كلها. المهم ما داهاش فيا، طلعت للحبس، المراة ديالي جات عندي لل baignoire. شنو دارت المراة ديالي؟ واحد اختي سبقت عليها قالت لها الا قتل الخير روح عليك انت خوي علينا وخرجي بحالتك. سبقوا عليها، مشات تتقلب فين تخدم متعلمة. هادشي اللي قالوا لي خوتها. لقات واحد الدار، جات هي محوله، قالت لها امي خليها دابا تتولد الولد او البنت وديك الساعة دحيها، اما دابا ما تدحيهاش. قبضوها، هي كانت محوله من 6 شهور ملي وقعت لها هذه الواقعة. ملي ولدت دوزت 3 شهور وولدت، كملت 9 شهور ديالها ولدت، دحاوها غفلتهم واحد النهار، حطت عليهم حتى خرجوا ورفدت لهم البنت وهربت، ومشات عند واحد العائلة باب قيسه، فندق اليهودي عندهم رياض، ومشات لعندهم وخدمت معاهم متعلمة والبنت ديالها معاها. وهاد المراة جات هي وياها لعندي للبانوار شي 3 ولا 4 المرات، وخاي مشى لعندها هو وامي، ولقاوها البنت في المهد وهي تترش ديك الجرده بال tuyau، والبنت في المهد تطيش. ملي لقاوها عايشه ومعاها بنتها بخير وعلى خير خلاوها، شافوها ولاو بحالتهم. بدات تجي عندي هي والمراة لعندي للحبس شي 3 ولا 4 المرات، وما يجيب لعندي. تقطعت الرجل، ما بقاوش يجيو، بقيت نتسنى ما بقاوش يجيو. وقلت لها انا راه قاضي تحقيق، خصك تجي لعندو نهار يستدعيني باش نحضر، غادي نقولها لك اجي لعندو باش تعاودي له الحقيقة. ولكن مع تيسير الله ما بقاتش تجي، لا هي لا ديك المراة. دوزت 6 شهور ولا جات. عيط لي قاضي التحقيق، هبطت المرة الثانية عاودت له نفس الشيء ونفس المشكل، عاود طلعت بحالي الا حتى جاني الحكام. ملي جاني الحكام هبطت للمحكمة، اللي حكم عليا الرئيس عبد الصمد، راه ما كاينش اللي ما يعرفوش، في 72 وفي 74 وحتى 80 وقيلا كان مازال رئيس. عبد الصمد هو اللي حكم عليا ب10 سنين ديال الحبس نافذة. انا سمعت 10 سنين، دخلت في ذاك الطابوري اللي هو ديال الخشب، تفلقت، قبضت في واحد الكرسي ما بغيتش نطلقو، عياو يجروا البوليس ولا بغيت نطلق من ذاك الكرسي. هبط عندي وكيل الدولة، قال لي الله ولدي علاش درتي راسك هادشي؟ مازال عندك الحق في الاستئناف، ومازال عندك الحق في النقطة والابرام وتستأنف، وغادي يكون لك تخفيف بلا ما دير هادشي وبلا ما تهدا. ثبتني بهاد الهضرة وانت طلعت للسطابيل، طلعت داوني طلعوني للحبس. من بعد ما طلعوني للحبس لا غدا في الصباح تيصيفط لي 15 يوم ديال cachot هذاك وكيل الدولة اللي قال لي تخفيف وقال لي استئناف. تندوز 15 يوم ديال cachot، خرجت من ال cachot دوزت 6 ايام جا ال car ديال ال transfert. ما بغيتش نستانف، والله ما بغيت نستانف، لان ملي شفتو عطاني 15 يوم ديال cachot جاو عندي قالوا لي واش تستانف؟ قلت لهم لا ما نستانفش، لان خفتي يزيدوني. وعطاوني 5 سنين ديال المنفى غيابيين، ما سمعتها ما ريتها ما شفتها، زادوها لي. وتيقبضوني تيهزوني transfert لصويره، تيديني ال car لوطيطا، لقيتهم الحبس ديال لوطيطا يلاه تيتبنى الحبس الجديد والمشاجن في الحبس القديم. نعسونا في ذاك الحبس الجديد مخاوي ما فيه حتى مسجون، نعسونا فيه. الغدا قلعنا الحبس العواد فوق نيطره، دخلوني لحبس العواد يومين وانا في حبس العواد. هزوني من حبس العواد لحبس العلو في الرباط، في الراس العقبة واحد الحبس، طلعنا ال car في واحد العقبة حتى الحبس، نزل شي وحدين وطلع شي وحدين، وعاود هبط دانا لكازا. خلوني في كازا في الدار البيضاء في الحبس ديال كازا 8 ايام. مشى ال car ما عرفت فين دا، عاود المشاجن ولا عاود جا وعاود هزني من كازا direct لبومهارز في مراكش. دخلنا مع المغرب بومهارز في مراكش، بت ليلة تما، هزو عاود شي مشاجن من تم وعاد زدنا لصويره. دخلنا لصويره دوزت فيها 4 سنين، على عامين هي 6، عامين في عين قادوس و4 سنين في صويره. قالوا نهار كان الحبس مزير، حبس la discipline. واحد النهار جا واحد دوكالون حل لنا داك الحبس وردو حبس مزيان. دار القراية.